മാമിൻ യൗമിൻ തത്ലഉ ഫീഹി ശംസു ഇല്ലാ വയസ്ദാദു ഹുമുമന വഅഹ്സാനുന ഫീ കാരിസതി മുന്തകൈ വയനാദ് بعض الأبيات عن كارثة مندكي للشاعر عبد الرشيد عبد الله الداري في بحر الطويل طويل له دون البحور فضائل فعول مفاعيل فعول مفاعيل قف نذكر الأحباب غابوا بتربة بواد مسمى مندكي مخلري زهور تنير كل حين بفرحة وأحلامهم كانوا بأعلى المسيطرين يعيشون عيشا واللعاب مرتعا بميدانها طالت غصون المشجرين ولكن قضاء الله ما زل يومها سار بمقاري بطون المحجرين ولما أتوا تحت تراب مطاول ولم يعرفوا أحد بموت المحاضرين فهبت رياح الموت حيث تهلموا فصاحوا بصوت صارخ متحذرين فغابوا جميعا ليس أحد تسامعوا فمالوا إلى جنب الإله المؤخرين ويا نهر تدري قدركم أنت حامل عديد تفاض الماء بكل مقطرين حمى الله كلا من أناس بعفوه ولا يهمنا أحد سوى الله قادر إلى الله يشكو من كوارث بلدنا من النصر ما دام البلد المعطر عليكم سلام الله في كل لحظة وإذ رافي ما سالوا عيون المحيرين عليكم سلام الله في كل لحظة وإذ رافي ما سالوا عيون المحيرين.